نفاجئكمش ولا تقولوا هي ما عنديش مستوى بزاف، بصح موالفه نخدم معاهم في السياسة، يعني عن طريق غير مباشر، وكاين امور لازم نواجه بها الشعب. على هذه اللي حبيت انا ندولك الاستمارات اليوم، ندوا لي توقيعات اللي نجيبهم اوليا. وشنو هو البرنامج تاعك انت؟ البرنامج تاعي انا نحبي الشعب والبلاد وما تهمني حتى حاجة وحده. واش ديري للشعب؟ انا مع الزوالي، نتكلوا على ربي ان شاء الله، ومن بعد نهضروا على الحديث. ناكل غير ستيك. رئيس تاع الجزائر كل ما ياكلش ستيك. راك داير ثقة في الشعب درك هذا؟ بربي ان شاء الله. يفوطيو عليك؟ بربي ان شاء الله نديروا فيهم ثقة ويدير فينا ثقة يا اخي. شحال النسبة اللي راك راح تستنى راح يمدوها؟ شحال النسبة تاع الفوز تاعك اللي راك تستنى فيها من عند الشعب؟ انا priorité 100%. جيت ندير استثمار، راهم نترشح. وكي ترجع انت واش دير للجزائر؟ اخويا عندي برنامج تاعي. وشنو؟ البرنامج تاعي انتم تحوسوا على les jeunes. راهم les jeunes. البرنامج تاعي جميع واحد عنده 40 سنة وماشي متزوج نحي له التعب اللي تعبه 40 سنة، نعطي له دار، مراة صالحه، ماساج، وحتى ل 80 سنة ما يخرج من الدار، 80 سنة بغات تموت براسك. البرنامج ال deuxième عندي جميع البرنامج ال deuxième سنة بالعقل، جميع واحد عنده دراهم نرجعو فقير، والفقير نرجعو عنده دراهم. برنامج ال troisième مع الحرقة، الناس ما تزيدش تروح تحرق، الدينار الاورو رجعو يتمرمد، الدينار نقلبوا لي يروح القور هما يوليو يحرقوا لهنايا ماشي حنا نحرقوا. والبرنامج ال quatrième تاعي ندير فيلا في وسط الجبل، نشري شاكوزي كبيرة، ندخل للداخل، ها الماساج، نتقلش، ها برد قديم، ها 40 سنة راحوا خسارة من حياتي، ها التكماش اللي تكمش، حتى نتفنفن ربي رقبة مليحة ونخرج. صالحه مرميوي، جيت باش نقدم ترشيح لرئاسة الجمهورية. وثاني شيء هو السجون، غلق جميع السجون، غلقهم ما عدا فترة السجن تكون اللي عنده أقل من سنة عنده الحق أنه يسجن، أما فوق سنة بالنسبة اللي عندهم المؤبد وعندهم هذوما المفروض أنه يطبق القصاص في القتل. أما البقية اللي عندهم قضايا أخرى يحولوهم دول أخرى كما يدير الصين، يتحول مساجينها للخارج باش يخدموا، يحولوهم دول أخرى تخدم. هذو المساجين علاش قاعد 10 سنين 20 سنة 30 سنة هو ياكل ويشرب وراقد؟ راهم داروا أزمة بطالة خانقة. حتى في الزواج، يعني سن الزواج راهو من 18 الفوق، علاه وحده كبيرة طويلة جام كاملة الانوثة علاش ما تزوجش؟ حتى يشعل الفساد. عرفنا بنفسك اولا. الاسم تاعي؟ الاسم تاعي بولعبايز احمد، بولعبايز احمد. بولعبايز احمد. احمد. رئيس جمهورية الامام المهدي مبشر من قبل الرحمن منذ 1992 ومنذ سنة 2000 وانا نسعى نجي للرئاسة باش تتاح لي الفرصة باش المرة هذه. إذا هؤلاء اللي قاعدين يشطحوا في رواحهم غير يجبدوا رواحهم. لماذا؟ لأن ربي بعثني. هل الأنبياء كي بعثهم ربي داروا عليهم vote؟ وما يأتي من عند الرحمن obligatoire، يعني حتما ورغما. فكون جيت من تلقائي oui مني منهم، وكي جيت من تلقائي ما رشحش منها، ما رشحش لاني مطلع واش كاين في الدين. الامارة يعني الحكم مش سهلة، مش ها مع الدو فات واش داروا؟ ما نجحوا منهم الا اثنان بالك اللي قتلوا مسكين بوضياف وشادلي، لان في نيته وما يعلمش الغيب، في نيته باش يتحطوا اللي يطبقوا الشريعة وما يعلمش، بصح في نيته بالك في زوج هي يوحي لي بالسحاب، يعني من نهار بشرني ربي استخلي صحابي يوحي بها. ومع جبريل كي نزل جبريل والله ما حسبته باللي جبريل، لا حسبت ملك من الملائكة لاني مانيش نبي.